كنت في غابره وجيت تسكي عليا وجايبه الناس جوج ربيطات حوال حنا حوال نتوما وانت اللي خصك تنوض تخرج تخدم عليا انا مريض انا مريض فيها بزاف ندير قتلني البرد الليالي وخليونا نعسوا ولا غنوض ما غتلقاونيش فين مشيت خليونا نعسا هادي مصايا نعسا وكنا كنا د الفار ايوا هي اللي خصها تنعسا بليدي هي اللي تنعس بحالي انا صدعتوني في راسي ندور ندور على عباد الله ما عرفتش شنو من درت درت حياتي حتى كنتي انت امي وهذا خويا بلي درنا راه انت دنب لا ما نكونو حنا دنب ياك اخويا وليت انا اللي انا يد الماما ياك هي يد الله يرحم لك الوالدين كون كنتي بحالك بحال العيالات كون راكي اختي خليتينا عايشين في الرفاهيه وما تجبيناش نعيشوا في هذه الغيران ديال الطوب تشوفي شوف الفيران نقربوا يعيشوا معانا والحنوشه يلا شكون اللي جرى علينا ماشي القمار ديال باك هو اللي جرى علينا للزنقه با مسكين ما دار والو انت هي السكيريه شوف وهذا هذا الشمكار ديال ولدك انا شوفوا غادي ما تلقاونيش فين مشيت انا سمعي سمعي نقول لك الحمد لله وشكريه اللي لقينا هاد البراكه هادي تخبعنا فيها كيري انا لقيت دابا باش نشليه وحي شوفي شحال تتحك عباد الله بحال فيك الجربه الله يعطيك الجربه وقلت الدار هاني اختي نسينا هاد تقابيد الزينه هادوك عباد الله راه داروا لهم العمليات وما لقاوش لقيتهم في دار خويا الله يعطيني قلبك قلبك بارد وميت وما عندكمش انا الله يعطيني قلبكم حيدي حيدي غادي ما تعرفونيش فين مشيت ما غتعرفونيش فين مشيت وهي سيري بعدا تجيبي شي حاجه نستافدوا منها سلام استافدوا منا شي حاجه ماشي كتخرجي وكتجي انت المهم تلقيتي دابا باش ديري بوحدك تمرحي فيه الدراري انا خصني نمشي نشري شي حاجه باش نرد الدماغ انايا وقالت تخربقوا عليا انت قعدت انت خرجي ليا من هنا نهرس هذا العالم هذا المرض مرضتوني ما كاينش دابا باش نشري داك المصيبه ديال داك الشراب فين نلقى دابا شي حاجه نمشي نشري البلي انا ما رديتش دماغ قتلت شي واحد في يوم هنا ما كاينش كاع شي وي وي كنت بعدا مع داك المسخوط وخا قمار كان كيجيب ليا معاه البليه ديالي شنو ما غنجيب هادشي دابا واش نخرج نسعى ونكريسي شنو غادي والحميك يا قال لك سكيري ورباكم اللي بلاني بالشراب وبلاني ما بقاو الناس تيرميو حتى لعبه صالحه انت غير خضره تولنا بهايم عاوني يا ولد الحرام نوض عاوني الله ياخذ فيكم الحق لا انت لا ديك امك الله ياخذ فيكم الحق طار عمر غيب ليكوش انا عاوني هذاك الشمكات ويلي ما عملك انا هضره ويلي الحرام هذا ولد الحرام في عيلو عزيز يا ربي فوقاش ربي غيتوب علينا من هذا الشيء يا ربي عيد او يا ربي ما كنا كنعرف لهذا الشيء هذا يا ربي نوض موعد نوض راني تعصبت انا نوض داك وجه الويل نتعاوني نتي ولمك ما تاكل غتعاوني ولا غنفلق يلا زيد زيدك الثاني يلا تخشى انت قلب شي شويه قلب قلب ولا غنقلب يلا قلب تاكلي ليكوش تاكلي ليكوش عباد الله ولا تي ايتي ولد بعد يا خويا بعد ايتي ولد صح
طلعتيها هذاك الشيء فاش حاد كالشنكاره حنا ما لقينا ما نديو لماما هاد النهار هذا والله ما غتبيتنا معاه فديك العشاء غلبات وكذا ديال الماكا كرباتات تقولي بليس ستبوك زبيري ناكل يا واكلا واحد شمكار وحده سكيريه وانا في الصدام يا ربي تعطيكم شي مصيبه المغرب هادي والخرا معفين تالفة بغيتي نعرف دابا انت لمن تتصنط ما عندك لا تليفون لا والو أدامي بنت نتس أدامي دي ويني انت أخويا اللي تسنط لعظامك ما أنا ما بقاش أخويا عندي لقانا باش نتسنط لعظامي واحد حمق ووحدة سكيرية وتجمعتو عليا الحمقة هي أمك أمك هي الحمقة وبك الحمق اللي دايرين نادي الروينة هادي وزعم أمرني في حياتي عرفت شي راجل تيجيب القرعة لمرتو تيقول لها نبردو على القلب بردناها على القلب ايه يا القلب ايوا خويا الله يرحم جدك على هاد الهضره هادي اللي تاتكون ناقص كاع من الهضره معاك وما يجي مني السلام كنتهنى من واحد وكيخرج لي واحد كيف وقتي الدقيقيه كان جاي شي نجيب لكم ما تحنجروا انت وياه ودابا انا نمشي نجيب لكم ما تحنجروا ومين نجي نلقاكم مشاكل تو على بشر كي ديناكم شتي انا ما تندير لا ميكالا شرب وتنطبوخ اكثر منكم وكولي يا تاكل عيش يا نادرة وعيش واحد الخمسين درهم جبت بيا واحد القرعة راني دايخ هادو درهم حبك على الناس الماكلة جايبها بالساعة يا والقرعة لقات باش تشربها وانا ما هي هاديك دابا ما تاكلوش بزاف شوية ما نخرجش انا الصباح نجي لكم ما تاكل واش تحمقوني هو بابو واش شوية عايزة تشري شي كامل هادي هاد الله يسكينا نهار زين هذا بدي سير او خاص كيرية فيك الخير ماشي مشكل انت او ما انت حك وربح هاك بان انا خامز عليك امي واش عبر عليك والله تعبر عليك وحدة اي وحدة ما تاكلش كلشي ما نخشش انا الصباح هاك بلا ما تسري شي حاجة وحيدة وحدة اللي ما نخشش واكو وحده صافي ومقينا نسالكم كل عام ما تاكلوا كتسعي ما ناكلوا الفلوس كتمشي تخسريها في الشراب تقسمي الاول تاكل الله ياخذ فيك الحق حيدي عليا ريحتك خامزه حيدي عليا اي بنا زويتنات شي في عباس نهضمو ام حنينه اني غبرتي يا امي غبرتي تكبرتي هايلا جبالك نيشان غبرتي تكبرتي انا دابا وايي خي تما جيب لنا التفاح زعما راه كلينا الضلع واش بغيت ندير لك انايا هاي عطاتك الباكيه كامل نزل عليا هذا عطيتيني قرعه امريكا الله خويا الله يخليك ليا الله يخليك ليا خويا كضحكني واخا ما عنديش معاك بزاف تجيني شمكار ولكن هاني شمكار واش شمكار هو ابا اما وبعدي يا مولدي راه عنده مستقبل فاش فاش عنده مستقبل غيبقى يصنع السيليسيون صح امي عندي مستقلاب ايوا هاكا كنطويرتي انايا وصافي يا ربي غير يحنوا فينا هاد الناس عطاونا غير نقلوبوك الجوج ديال المساخي الله يعطاني الله فين كتسكني غير هنا ولا اش ماما ليش تسكن هنايا لا ولدي انا ما كنتش كنسكن هنايا انا كنت كنسكن ما كنت بداري الله ينعل الوالدين بالذنوب راني تشريفه وجهك ما بيناش ديال السعاده ولدي راه كنت بداري وفلوسي وبرزقي ولكن الراجل هو اللي بقى كيقمر حتى لحنا الزنقه باش ننكب مني الشريفه انا وكان تعاوني باش ما قسم الله ما نوكل وليداتي الله يرحم الوالدين انا نعاونك حاجه وكذا كنتي قريبه عطوا موبايل انا نزيدكم شنو نجيبوهم وياكلوا عندي هنايا
هنا في الدار مرحبا بكم ومورا هذيك الساعه ونشوفوا كنا باش نعاونوك. دابا ولدي انا ديك البركه غير عاطينها لي الناس انتي ودابا غير تبعيني ويكون خير الشريف ما كثر خير قوي انتي يلا كبيده قوموا بلينا ولادي نوضو شنو نوضو ربي سهل علينا واحد الهمزه ها سيربي سيربي خلي شطرو تسبل فيه الفراش وامك تقعدي حالي حلفي بالله حق ربي عيني نجمع قطع عيني نجمع القطع عيني هاكي هاكا موعد المنايا خلي الحق يعمل ترمى خلي البروشه هادي عزيزه عليا هادي عزيزه عليا يا ولدي خلي هربوا هربوا سطيل سطيل فاش كنتوطي هروي هروي علينا الله مرحبا بكم داركم الله يعطيك الرضا وليدي لا خطيك هاني امشي امشي انا نكبلكم اتاي سان سنسنا اخويكم اتاي بعدا ها هاكا امشي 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 هاك تاكي الموس الموس تا يدينا مزيان ها جمع الفرماج كنعطيو ليا شي ناس وليدي كون على الفرماج ها ما تقطعش الفرماج ما تقطعش لا كي يمكن ناكلو شي ديال الحبوب اه غير بشوي عليكم وكلوا غير بشوي الخير موجود الا خصكم شي حاجه نجيبها لكم عم والدي عم والدي راه ما درتيش بزاف ماما ها كناكلو بزاف ها هاك الزيتون الحمد لله يا ربي على هاد الخير كون جي الزيتون كون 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 باش ما يخرجنا ولا شي حاجه نكون جبعاني كون كون انت يا دي امك صايبيلي صايبيلي لا حول ولا قوه الا بالله الناس مساكنه ما لاقيتش ما ياكلوا وعيطوا فاتلي الما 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 هكا بنتي هكا بنتي الما سعداتك كفاية على الخير حتى حنا وليدي كنا عايشين في الخير وفي العز ولكن داك الراجل كان كيقمر وباع كلشي وما بقى له حتى شي حاجه وصافي هو يخرج خرجنا الزنقه وكان عايشين ديك البريكو الصراحه بيني فوجي وكم ماشي ديال هادشي اخويا والله ما ديال هادشي والله مسكين خويا مازال صغير مازال تيقرا مسكين خرجنا نخرج داك الخبار هذا المهم تاع ماشي هذا كامل اصافي دابا ماشي كيما هو دابا راه بحال قاسين دار خوكم ما تجريش علينا ما تجريش علينا ما تجريش علينا ما تجريش علينا عشان جبت عليكم كاين شي واحد تيلقى الخير يديرو تيهرب منو مرحبا بكم تتقراي انا زعما قرات كلشي مني برا واش قراو كلشي قراو كاينش مشكل حتى انت كتقرا زعما قرا مشتي سير انت كيدفينا شبعنا وحنا ندفعوا شتي هذا ماشي دوري بي يدير شي خمس درهم تاع طير نمشي نجري بليا بليا شري غير شامبو لولدك انت يا شعر عامر بالقمل هاك كابي كثر من كابي انا شتي القمل شتي شتي غيشوه هنا وغيجريو علينا عباد الله بحرا باش لقينا هاد الضيف يدبر المحاين وسكتي ياك ماما ماشي شغلي فيه راه كابي كثر من الكابيه باش نمشي شوفي دابا دري عطيني نشري انا ندير شي فضيحه انا مقطوع انا ما كنعرفكمش انايا السلام عليكم السلام عليكم لاباس والو كلشي مزيان لاباس ولدي الحمد لله السلام عليكم سلام لاله لاباس لاله لا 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 هي باقي ما بدوش حوايجهم خلي الوالده من بعد تمشي للصالون ونفهمك تمشي للصالون ونفهمك ايه ما دابا خصهم حتى شي حاجه الحمد لله
الرجال باش تكونوا تشوفوا هذه الحوايج هادو ها هو الحمام هنايا دوشوا ولا خاصكم شي حاجه غير قولوها لي واخا انا جاي لك انا طبعا انا نضوب مسكينه ما تجيش كيكون مرضي الوالدين بحالنا حنا مرضيين الوالدين. زيد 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 قول لي عاوتاني شنو هذا الشيء الواليد الله يهديك تحرجي الناس. كيفاش كنحرج الناس الواليد؟ هاد الناس هاد المراه مسكينه جات طقات عليا ايوا بغات مني ما تاكل مسكينه الواليد الله يهديك. كيفاش مسكينه الواليد؟ خليني نكمل لك وعاد هضري. ايوا جات طقات عليك بغات ما تاكل وسقوا عندي في الدار. مشيت الواليد عندهم وشتهم عايشين في واحد الحاله لا يرثى لها وجبتهم انا غير ندير فيهم هاد الخير هذا الله وعسى ربي يقرا هاد الحسنه ديالنا وتقسي فيهم اخويا وهذا زمن الثقه. الواليد شوفي وجههم يعطيك الخبر واش هادو باينه فيهم شي حاجه خايبه راه باينه نقيه. اخويا اخويا خليهم في محلهم ودي لهم القفه ديالهم كما كيديروا عباد الله. الا جات على هاد الشيء هذا اللي كدير انت وكاع عباد الله فين ما يلقاو شي واحد محتاج يدخلوه لدارو انت ما كتشوفش شنو كيوقع. الواليد راه عايشين في براكه وديك البراكه كامله كتقطر وشتا خليهم اخويا وخليهم في دارهم ما تجيبهمش ليا انايا انا نقصهم. هذا وليده راه انت زعما خصك تنصحيني بهاد الخير هذا. ايوا انا كنصحك تنقول لك انا ضربهم اديهم اخويا لمحالهم وصلح ليهم وديهم القفه ديالهم والله يهديك ومرضنا ما عنده باس. لا اخويا ما الله يهديك سنتا ودابا شوفي دوك شو هذيك البنت مسكينه واش تخرج للشارع يضحكوا عليها وشوفي داك الدري مازال صغير. اسيدي فين كتعيش نهار الاول؟ كتعيش مع امها وعايشه مع اخوها خليهم في دارهم اخويا لا جيبهم ليا انايا عافاك. علاش انا راه مابقيتش كنثق؟ ودابا غير فهميني راني جلست مع المراه وعاودت لي المشاكل اللي دازوا عليها طاحت في واحد الراجل قمار وسكيري بقى عاطيها القمر القمر حتى ما خلى لهم حتى شي حاجه وخلاهم مساكن في هذيك الحاله اللي شت انايا لا راي لا يرثى لها. كنت ديت كالوالده معايا وشتي داك الشيء راه انت هي ماشي غادي تجيبيهم راه ما نعرفش دير شي حاجه اكثر من هذا الشيء الوالده اللي درت انا. وا سيدي شي بهاد السذاجه ديالك شنو راه دخل عليا شي واحد اللي غادي يذبحني الا انا لا انت؟ اسيدي راه ما بقاتش الثقه في خطره راه ما بقاتش الثقه انا ما كنثقش. دابا من هاد الهضره كامله الوالده خلي الناس يجلسوا معايا هاد الليله هادي ولا يومين كاع ماكسيمو ياك ولا ما عجبوكش ديك الساعه ندير لك اللي بغيتي ياك اخويا تانو تذبحوني انا ويتعدي لي اللي بغيت. والله يهديك الواليده يا ويلي على هاد الولد هذا. لا لا هضره والله العظيم لا تصطفي عقله ما فهمتش انا هادشي ديالو اهبيل حمق ما نعرف. ايوا غنبقى نتبعه في الريوع عباد الله ما عرف شنو غادي ندير. لا اله الا الله محمد رسول الله. ديري لنا الدوزه اش الدوزه مشي التلفازه كي دايره تتقولي الدوزه وانا لا لا قديمه علاش التلفازه كون ما بعاش داك الشمسه ديال الباب. يا فقيه يا سيد الله الا هدرتني والله الا كيضحكني هاد الولد قسما بالله. اشوفي كي جاتنا الحطايا انا ولدك هانت بحال اللي راكم في عيد الحب كلشي هو هذاك ماما مسكينه التبوقه مشات لها تبارك الله ما شاء الله كنتو جاو معكم هاد الحوايج ضروري بنادم خصها شويه ديال التهلل تبارك الله الله يخلف عليك اولا. ايوا انا خارج ما خصكم والو ما خصنا حتى حاجه الله يخلف عليك. لا عادي 50 درهم لا خليها خليها تبقى شي حوايج ودابا راه بحال ولدي واحد 50 درهم عافاك بغيتها نشري لهذا شي حوايج خاصني ماشي مشكل بغيتي نجيب لها شي حاجه نجيبها انا خارج لا لا معنى اللي كتشري هذاك الشيء شنو بغيت شحال بغيتي 50 درهم متاكده الله يرحم الوالد. ها هي 100 درهم شوك بزاف عليك اخويا عيش فلوسك عندي الله واش غادي تخرجي نوصلك لشي بلاصه؟ لا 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 كنمشي لراسي شكرا. ايوا صافي المهم انا خارج الا بغيتو شي حاجه غير صوني. لا شكرا الله يخلف عليك يا سيدك الله يعاونك اخويا عاد دابا كنولدك ولا خوك دابا انت فرحانه شوف شوف انت شي حاجه 50-50 وانا انت راضي تمشي تاكلي الخبز حنايا مبليين الله يعفو عليك يا رب يا ربي انا عائله عطاني ست درهم طيح حمق هو الشيء هادشي زوين داك البوكوس عطانا 50 درهم نسيت 100 درهم ودابا غنسكر انا ولدي مكرهش سكرت هذاك التيسيز اليوم وبنتي ما بغاش صاحب معي وبابا الحرام تخلينا في الفقر ولكن انا غندعي صافي لازم نبقى وحده. وشوف دابا اخويا الحياه ليست عادله وحق الله
باك امك وما عاد يبقى الحال. ودابا انت ما عندكش مع الدراما ما تزم ما تخلي اللي يتزم. اي اختي انت شوف انت شوف دراما شوف شوف انت ربي تيعطي الفولي اللي ما عنده دراس. شوف الناس فين عايشين وحنايا مخشيين في داك الغرف عامر بالتقابي في الحد ديال ياجر تقابي الزينه هذوك تفهمي لهم انت تمشي تلعب سير سيري سير. ودابا فين امك فين امك انت البيب تاعك امو جات زيد جماع ولدي يا العشي زياني ولدي وعشيري وصاحبي طاح طاح الحك وصبغ طاح ويلي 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 رايلي داك الراس ويلي وحدي ماما راه حنا عند الناس سكتي سمك امك كيسان شريتهم على انت يا ماما مولفه بشي كيسان ياك مولفه كتشربي غير في الطاسه ديال الطون عاد وليتي باغا الكيسان ودابا ماشي شغلك ما تدوخينيش انا نسكر انا وولدي ودابا ماشي شغلك انا وليت باغا نشرب شربه قراب ودابا انت هاك ويلي وحدي ويلي وحدي وراني باش نولي عباد الله غتندموا سكتي ما غتندموا على هادشي اللي كديروا الناس كيقلبوا على النعمه وما لقاوهاش انت يا ما عندكش شي واحد فيكم وحدتيكم انت يا جات قتلي نوضي و تاكل على الصب و على الصب و الدجاج ما تقتليه نوضي بعدين ما خلينا نشطو ولاك دابا على الولاد دوزي وليدي الله يخليكم الحق الله يعطيكم شي مصيبه انت وولدي الله يجعل سيدي ربي يضربكم الجايحه الله يعطيك القوه يلا واش دابا نشوف غندير هذيك الشبايه د مسكره حق ربي بنت لي ماشي تسال هذاك امك بنت لي ماشي تسال داك هذاك امك دابا وليدي انت هو وليدي والله ما مع ولدي ولا مع داك الشكر تاع باك كندور اش غديرو ودابا جلسي على حاج اختي الشباب انت وانا اش غديرو شنو هادشي زيد العالم انت وحق الله شي حاجه زوينه هاد الماء لاباس عليك ما ندير هادشي انا انسي دابا هرسناك كنا باغيين نعطيوك هي باش تولي في الشباب ديالك وحق ربي انتي زوينه شتي انتي وراه تولي لا شربتي معايا ديال المناضه البيضاء هادي غادي تزين برا شتي اش ديري ديروا لها هاكا عشي وطيري معانا وحق ربي جدي باش ربعاتك كتولي النشاط دابا هاد الشويه غادي ربي يشربها واش شربي عاد شربي دعي ربي انت بحال نحس الريحه فيك زمزم واش شغلك بغيت تولي صغيره ولا باغي تبغي تولي صغيره شربي وتشربي وتشوي تولي صغيره ودابا دابا انت صاحب ديالي ويا الطاط دابا غنزيدك شويه ديال الصغار ولي بعدا صغاريت انا ورا غادي تولي عندك 15 عام ونلقى علينا يا وانت كتفت في بوحدك وحق ربي شوفي انا ويا كنركبو في الطياره نركبو فوق السلك مانا نصير هو هذاك الشيء اللي بان لي يا بابا يا صاحبتي كاع تلفتي جوج جوج كتبي لي الدار نكتب لك الدار وزي تحرك درا ولدي يتجوج زي ما تسوق ولدي بغا يتجوج كتبي لي الدار نكتب لك الدار نكتب لك انا بلاتي بعدا بلاتي شويتي بيا شويتي بيا
الوليده والله الا درتي فيا الضحك حشومه هادشي كاع الوليده اللي درتي في هاد اللاج ديالك. قال وليد راه بقى لك نهار كيضاريبه وتموتي وليتي انت عاد باغا تشربي وليد صغير وانا بنت مولاي بخير فهاد الوقت هذا راه ولد الحرام اقسم بالله الوليده كوني درت بها درتي اسمعني ما تنعس وما تخلي لي نعس في هاد الدار. فين هي بنتك نادا اجي دي امك شمن هذا راه انا اختي اختي تهنيتو واش دابا هادي راه عروسي ودابا انا غادي نتزوج انا وياك بغيتي تتزوجي بيا انا